دلوقتي ان شاء الله هناخد مع بعض lesson 4 خاص بسنه ثالثه ابتدائي الترم تاني. طيب هنا الجزء ده هيتكلم على ايه؟ على السيلابلز. يعني ايه سيلابلز؟ يعني المقاطع الصوتيه. يعني ايه مقاطع صوتيه؟ يعني مثلا نشوف مع بعض هنا كلمه، مثلا كلمه زي كلمه تابلت اهي، تمام؟ فيها كام حرف فاول بعاد عن بعض؟ 1 2 letter A ولتر E، تمام كده؟ يبقى هي بتتكون من كام syllables؟ 2 syllables، تمام كده؟ اللي هي تاب وبعدين let، تابلت. طيب يبقى هنا السيلابلز عباره عن اللي احنا بندرسها في العربي جزء لمقاطع صوتيه. هقرا الكلمه على كم مقطع صوتي، هسمعها فيها كم مقطع صوتي، تمام؟ اعرفها ازاي؟ الحروف الفاولز الخمسه اللي احنا عارفينها، اللي هي الاي والاي والاي والاو واليو، يكون بعاد عن بعض. كل جزء يعني هنا ست حروف، كل 3 تمام؟ جزء هياخد الاي وجزء هياخد الاي. يبقى انا قسمتها لاثنين مقاطع صوتيه 2 syllables، تمام كده؟ طيب في عندي كلمات تانية 1 syllable زي ايه؟ يعني اهو ثانيه واحده زي كلمه مثلا كلمات بتبدا بمقطع واحد اللي هي 1 syllable اهو، زي كلمه ماوس. طيب قلت لي يا مس هنا لما يبقى عندي الحروف الخمسه اللي هي المتحركين الاي والاي والاي والاو واليو بعاد عن بعض، لازم يكونوا بعاد عن بعض مش جنب بعض. الاو واليو هنا جنب بعض، والاي في الاخر ملهاش صوت فانا مش بحسبها. الاو واليو طالما جنب بعض اعتبرها مقطع واحد، اعتبرها بتطلع صوت واحد، او بتطلع حاجه واحده، تمام؟ يبقى لازم يشترط ان الحروف دي تبقى بعاد عن بعض مش ماسكين في بعض. يعني الاي مع الاي ده اعتبرها واحد عشان هما جنب بعض، الاي والاي اعتبرهم واحد عشان جنب بعض، تمام؟ يبقى نخلي بالنا الحروف دي جنب بعض ولا بعاد عن بعض. لو جنب بعض اعتبرها واحد، ده حرف واحد صوت واحد بيطلع صوت واحد، فاعتبرها مقطع واحد، تمام؟ زي كلمه ماوس فار اهو، عشان نشوف كويس، زي كلمه ماوس فار الاو واليو اللي عندي هعتبرهم واحد، والاي في الاخر ماجيك ايه السحريه دي مش هحسبها. يبقى ده كم مقطع عندي؟ مقطع واحد. طب كلمه فون الاي هنا مش هحسبها، يبقى واحد، مقطع واحد. يعني هقول الكلمه على صوت واحد، هقول الكلمه على صوت واحد، فون من اولها لاخرها، تمام؟ هقراها على مره واحده. طيب سكرين انا بحسب السيلابلز من خلال ايه؟ حروف الفاولز وتكون بعاد عن بعض، الدبل اي مع بعض هعتبرها واحد. يبقى عندي هنا كم مقطع صوتي؟ واحد بس، 1 syllable. يبقى دي هقرا. يعني ايه مقطع صوتي؟ يعني انا هسمع الكلمه على صوت واحد، سكرين، تمام؟ لكن كلمه تاب لت بسمعها احس ان هي متجزأه اتنين، هي ده المقصود، ان انا بسمعها على 2 syllables، على مقطعين صوتيين. طب تعالى نكمل مع بعض. هنا كلمه search قلت مع بعض ان الاي مع الاي اعتبرهم واحد، اعتبرهم حرف يعني صوت، لان بيطلعوا صوت واحد الاثنين مع بعض، يعني اعتبرهم حاجه واحده بس. لان السيلابلز بستخدمها امتى؟ بعملها امتى؟ لما يكون الحروف الفاولز بعاد عن بعض. طب دي اعتبرها واحد بس. يبقى هنا كم مقطع صوتي؟ مقطع صوتي واحد. يبقى هنا عندي 1 syllable. تعالى نقراها. search يعني اقرا الكلمه على مره واحده من اولها لاخرها. هنا كات موجود ايه؟ حرف لتر A، حرف فاول واحد بس. يبقى انا عندي كم مقطع صوتي؟ مقطع صوتي واحد بس، كات. يعني اقول الجزء ده واسمعه مره واحده بس، تمام؟ طيب نشوف مع بعض كده مع بعض التو syllables. هنا مجاز يعني ايه؟ مقطعين صوتيين، اللي هي بالظبط بالعربي حلل لمقاطع صوتيه. مش احنا بنعمل كده في العربي؟ حلل لمقاطع صوتيه. يعني ممكن نقرا نقول الكلمات دي والممدود مع بعض والساكن والمسكون مع بعض، ونقرا الحروف القصيره اللي هي بالفتح والضم والكسر كل واحده لوحدها في خانه لوحدها. هي دي. ده كم مقطع صوتي؟ في الانجليزي بقى اسمه اقول عليه سيلابل، تمام؟ هنا مقطع صوتي ادور عليها من ايه؟ من الحروف الفاولز. ادا واحد، ادا اتنين، يبقى دي عندي 2 syllables. يعني هقراها على مرتين، تاب وبعدين لت، تابلت. طيب هنا كم مقطع؟ الاي مع الاي واحد، والاي دي واحد، يبقى كم مقطع؟ اتنين. ري ده صوت، سيرش فهسمعها على مقطعين صوتيين. طيب هنا عندي كيبورد الاو والاي واحد ودي واحد، تمام؟
لان قلت الحروف الفاولز لما بتيجي جنب بعض كيبورد، لما بتيجي جنب بعض يا ولاد بعتبرها واحد بس. طيب وايه كمان؟ ويب سايت، قلنا الماجيك ايه؟ قلنا الماجيك ايه هنا؟ مش هحسبها، دي لوحدها اداه واحد، وبعيدة عن الاي اداه اتنين، يبقى عندي كام مقطع صوتي؟ اتنين. يبقى هقرا الكلمه دي على مرتين، ويب سايت. اي لوحدها والاي مع الاي اعتبرها واحد، لان الحروف الفاولز لما تيجي مع بعض اعتبرها واحد. يبقى هنا ايميل يبقى 2 مقطع صوتي اهو، ايميل يعني 2 مقطع صوتي عندي. طيب عندي كلمات تانية 3 مقاطع صوتية، 3 مقاطع صوتية زي كلمة ايه؟ الأول نعرفها 3 syllables words. 3 syllables words يعني 3 مقاطع صوتية. تعالى نحد مع بعض. الكلمة مش واضحة قوي اللي هي كمبيوتر، تعالى نكتبها مع بعض. هنا نكتب الكلمة دي كم الأو هنا أداة واحد، 2 3، يبقى هجزأها ل3 مقاطع صوتية. كمبيوتر تمام. انترنت، ان أداة حرف فاول، تر أداة تاني، نت أداة تالت. 1 2 3 يبقى 3 syllables. فيديو هي بتتجزأ كده في د اي او، يبقى بتتجزأ كده. هنا مش الاي جنب الاو، لا هنا 3 مقاطع صوتيين لان انا بقراهم دول ما بيدونيش صوت واحد. فيديو انا نطقت الاي ونطقت الاو، هنا 3 مقاطع صوتيين تمام. ريسايكل، ريسايكل 3 مقاطع، ادي الري وده الساي وده الكل، 3 مقاطع صوتيين سمعتهم على 3 مقاطع صوتيين. يبقى هنا ريسايكل من ضمن برضو الواي نخلي بالنا لان ليها صوت اي والاي معانا في الفاولز. انا اهم عندي الصوت، انا اهم حاجه عندي الصوت. الواي تديني صوت الاي، اي اهي سمعت صوت الاي. ريسايكل. يبقى هنا عندي كلمات بقسمها على كلمات ذات مقاطع ثلاثيه تمام. طيب يبقى هنا ناخد تاني، يبقى تعالى نقرا. هنا بيقول لي المقطع الصوتي جزء من الكلمة يحتوي على صوت متحرك واحد وحرف ساكن قبل وبعد، زي كلمة تابلت. إن هنا الأي صوت فاول واحد وقبله حرف ساكن اللي هو التي وبعده حرف البي، يبقى ده مقطع تمام. كلمة كات مقطع صوتي واحد، لكن تابلت 2. ليه؟ الأي أهي قبليها التي وبعديها البي، يبقى هنا فاول حروف الخمسة وقبليها ساكن وبعديها ساكن، يبقى كده هو مقطع صوتي تمام. واحد ودلت ادي الاي قبليها كونستانت وبعديها ايه يعني ساكن، قبليها ساكن وبعديها ساكن، يبقى ده مقطع صوتي تمام كده. طيب وعرفت شويه ان في عندي كلمات بسمعها على 2 مقطع وكلمات بسمعها على 3 مقاطع صوتيه. قال لك هنا الستريس، وورد ستريس يعني ايه؟ الستريس دي يا ولاد يعني لما انا اجزأ الكلمه لمقاطع صوتيه انهي مقطع فيها يكون قوي. هو عايز يقول لك كده المقطع الصوتي يعني ايه؟ انا جزأت الكلمه زي مثلا انترنت او ويب سايت، اي حاجه من هنا جزأتها ل2 مقطع صوتي. ويب سايت انا جزأتها ل2 تمام. طيب امتى بقى اعمل ستريس يعني ايه؟ يعني المقطع من المقاطع دي اللي انا جزأتها هيبقى صوتي فيها، نبره صوتي فيها عاليه قويه، اطلعها بقوه تمام. أأكد عليها، أسمعها بقوة شوية، أعمل عليها ستريس يعني بسمعك المقطع، يعني دي متجزأة ل2 مقطع تمام كده. المقطع اللي هعمل عليها ستريس هو المقطع اللي هظهره بصوت عالي شوية والتاني بصوت عادي تمام. زي ويب سايت عملت ستريس هنا على ويب، على المقطع الأولاني سمعتك فيه قوة النبرة بتاعت صوتي ويب، وارجع تاني للصوت العادي بتاعي سايت. سيل فون، ميل، يبقى المقطع اللي عليه ستريس تمام هو المقطع اللي صوتي يبقى فيه نبرة صوتي فيه حادة عالية وقوية. ان دي اللي عليها ستريس، فدي لازم صوتي يبقى فيها عالي. انترنت يبقى هنا نبرة صوتي عندي تبقى قوية.
internet. اسمعك المقطع اللي هيبقى ايه، اللي صوتي فيه عالي وقوي زي الشده. اما في كلمه فيها شده بحس ان هي اقف عندها شويه، بشد عليها شويه، بعلي فيها، تحس ان الحرف يعني هنا في حاجه زي الشده بالظبط. هي دي يعني اللي هي الايه، الستريس. تمام. طيب عندي هنا شويه كلمات بربط الجمل ببعض. يعني ايه؟ عندي جمله وعندي جمله تانية، زي مثلا كلمه and. I like rice. I like مثلا I like rice، انا بحب الرز. I like meat، وانا بحب كمان الايه، اللحمه. حلو كده. قال لك دي جمله وحطيت فول ستوب وعملت جمله تانية. طب بدل ما نعمل ونطول، ما ايه رايك اقول لك I like انا بحب واربط الجملتين ببعض، rice الرز and meat واللحمه. يبقى انا هنا عندي شويه كلمات باجي اربط الجمله الاولى واربطها بالجمله الثانيه واخليهم جمله واحده. من ضمن الكلمات دي اسمها and لما يكون الجمله ده انت بتحبها والجمله ده انت بتحبها، طب ما نيجي نعملهم جمله واحده واقول انا بحب ده وده. تمام. يبقى احط كلمه and، يبقى انا ربطت الجملتين ببعض. I like بدل ما اكرر I like لا، اكتب I like rice واشيل المتكرر واحط الكلمه الجديده I like rice and meat. يبقى انا هنا بحب اللحمه وبحب الايه، الرز. طيب عندي كمان كلمه بمعنى الكلمه باخدها بربط بيها جملتين لكن بس الجمله الاولى متناقضه مع الجمله الثانيه. يعني ايه؟ حاجه انت بتحبيها والجمله الثانيه انت مش بتحبيها، يبقى هنا جمله حلوه وجمله مش حلوه، يبقى هربطها ببط. واعرف ازاي؟ قبل بط يعني لكن قبليها بيبقى في كوما. تمام. يبقى she likes the computer، هي بتحب الكمبيوتر. but لكن she can't use it. هي بتحبه بس مش بتعرف تستخدمه. تحس ان الجملتين متناقضين. ايوه انا بحبه بس مش بعرف اعمله، مش عارفه استخدمه، مش عارفه ادخل على الكمبيوتر ولا افتحه ولا عارفه اعمل فيه حاجه. انا بحبه بس للاسف لكن مش عارفه استخدمه. تحس ان هنا في جمله مثبته وهنا جمله منفيه. منفيه يعني ايه؟ يعني في لازم not، يعني النفي ده. فطبعا لو انت شفت كده في جمله مثبته وواحده حلوه وواحده عكسها، او واحده حلوه مش قادر تعملها، الجمله الثانيه مش قادر تعملها، او انت بتحب حاجه لكن انت مش عارف تستخدمها، او انت بتحب حاجه لكن انت مثلا نفسك تعملها، يعني تحس ان ايه، مش عارف توصل للحاجه اللي انت بتحبها، او حاجه انت بتحبها وحاجه ما بتحبهاش، خد على طول بط. واعرفها ازاي؟ لازم يبقى في قبليها كوما. بط دي ايه؟ من الكلمات اللي بتربط الجمله الاولى بالجمله الثانيه عشان تقول لي ايه، احنا عملناهم جمله واحده. تمام. طيب عندي كمان كلمه اللي هي مثلا ايه so لذلك يعني ايه؟ دي بتيجي تربط لي، يعني بيقول ايه مثلا he's hungry، هو يكون hungry، هو يكون جعان. so لذلك he gets some food، راح يعمل شويه ايه، يحضر شويه اكل. دي نتيجه بسبب الجوع، نتيجته راح يجيب اكل ويعمل اكل. تمام. she was tired، هي كانت تعبانه متعبه مجهده. so لذلك she wanted to bed، راحت على السرير. يبقى في نتيجه هتيجي تحصل بعد ايه، هتربط ما بين حاجه حصلت ونتيجتها هتروح تعملها. تمام. يبقى هي كانت تعبانه لذلك راحت للسرير. تمام كده. يبقى في نتيجه، حصل حاجه نتيجه لفعل شيء، هي تعبانه عشان كده ايه، لذلك راحت ايه، للسرير. يبقى هنا so لذلك بستخدمها عشان اربط ما بين الجمله الاولى والجمله الثانيه، بحيث ان دي تبقى نتيجه الجمله الاولى، عملت حاجه ودي نتيجتها. كانت جعانه راحت تجيب اكل، كانت تعبانه هتروح للسرير. تمام. يبقى هنا so يعني لذلك. طيب تعال نشوف كده، نلاقي شويه حاجات نحلها مع بعض. هنا بيقول لي مع بعض نحل. she has a tablet، هي عندها تمتلك تابلت، a cell phone وتليفون. عايزه اقول هي معاها تابلت وتليفون، and حاجه بتربط بكلمه بكلمه، يبقى هي ايه، هي معاها ايه وتليفون، معاها تابلت وتليفون، يبقى هاخد كلمه and. طيب he got a new computer، هي هو حصل على كمبيوتر جديد. he was happy، هو كان سعيد.
هستخدم و كان سعيد، لا دي جملة ودي جملة. but يعني and دي بتيجي مثلا كلمة اهي وكلمة اهي، لكن دي جملة ودي جملة. تمام. طيب هستخدم but؟ لا مش هستخدم but. ليه؟ لان but عايزة قبليها كوما. في كوما هنا؟ مفيش كوما. هو حصل على كمبيوتر، هو كان سعيد، يبقى ايه؟ لذلك كان سعيد. يبقى انا دي النتيجة بتاعت ان هو لما خد الكمبيوتر نتيجته بان عليه السعادة. تمام. يبقى هستخدم so. طيب تعال نشوف هنا رقم 3. I am hungry. انا جعانة. I get some food. انا حصلت على بعض الايه؟ الطعام. and ولا but ولا so؟ but لا. ليه؟ لان مفيش هنا كوما. but تحب كوما، ولازم الجملة بتاعت but واحدة حلوة وواحدة التانية منفية. هنا ما عنديش نفي. اعرف النفي بايه؟ بكلمة not او قلنا apostrophe t. في حاجة فيهم فيها دي؟ لا لا، يبقى ما فيش but. طب ايه كمان؟ and بسم الله، دي نتيجة. أنا كنت جعان ورحت جبت أكل، لذلك دي نتيجة الجوع، رحت جبت حصلت على أكل. تمام. يعني حاجة حصلت، لما أنا جوعت حصل حاجة ليها نتيجة، يبقى هاخد إيه؟ هاخد so. لذلك. طيب I wasn't hungry. أنا ما كنتش جعان. I was thirsty. أنا كنت عطشان. هنا واحدة فيها دي منفية ودي مثبتة. في واحدة فيها wasn't وواحدة فيها was، واحدة منفية وواحدة مثبتة، وعندي كمان كوما. مين بيحب دول؟ but بتحب الجملتين عندها جزء أول منفي مثلا، الجزء الثاني مثبت، أو العكس. المهم واحدة وواحدة، واحدة عكس الثانية. يبقى في not أهي، not أهي. تاني حاجة بتحب الكوما. إيه الكوما أهي ظاهرة أهي، يبقى هنا هستخدم but. ماشي. رقم 5. I like English. أنا بحب الإنجليزي. Arabic. عايزة أقول بحب الإنجليزي والعربي. أدي كلمة وأدي كلمة. مين بيحب يجمع ما بين الكلمتين؟ أنت بتحب تجمع ما بين الكلمتين. تعال نشوف كده مع بعض. She needed some information. هي احتاجت بعض المعلومات. need يعني يحتاج، بس في الماضي يبقى احتاجت. some information بعض المعلومات. She used her computer. وهي استخدمت الكمبيوتر بتاعتها. مش دي نتيجة؟ هي عايزة بعض المعلومات، هتعمل ايه؟ هتحط ايدها على خدها ولا تروح للكمبيوتر بتاعتها تحصل عليها؟ دي نتيجة ولا مش نتيجة؟ صح؟ طيب طالما هنا نتيجة هستخدم ايه؟ مين بيحب النتيجة؟ so. لذلك هي راحت استخدمت الكمبيوتر بتاعها. هي عايزة معلومات فراحت استخدمت الكمبيوتر بتاعها. حصل حاجة ونتيجته ان انا رحت عملت الحاجة دي. تمام؟ تعال نشوف كده مع بعض. دي في كوما اهي. They wanted to go to the park. هم عايزين يروحوا البارك. It was raining. والدنيا كانت raining، ممطرة بتمطر. يا ترى راحوا ولا ما راحوش؟ حسيتوا ايه؟ هم كانوا عايزين يروحوا البارك بس الدنيا بتمطر، يبقى مش هيروحوا. تحس ان فينا تناقض، عايزين حاجة لكن حاجة تانية حصلت ما حققتش اللي هم عايزينهم. تمام؟ بالرغم ان مفيش نوت، بس تحس ان جملتين متناقضين عكس بعض. هم عايزين يروحوا في حته، حصل حاجه بقى عطلتهم عن الحاجه دي اللي هم عايزين يروحوها. وفي كوما. طالما في كوما يبقى على طول اخد but. هم كانوا عايزين يروحوا البارك، لكن بقى ايه اللي حصل؟ الدنيا مطرت، كان في وقتها بتمطر، يبقى اكيد ما روحوش. تمام. تعال نشوف اللي بعد كده. الترتيب ومشكله الترتيب. نشوف كده مع بعض. had يعني عند يتناول، bread الخبز، زي هما for breakfast and فلافل. تعال نستخدم. قال لك استخدم لي اول حاجه زي هما. فين الفعل؟ يتناولوا. had رقم 2. بيتناولوا ايه؟ فول. 3 and 4 bread. 5 for breakfast. 6 7. يبقى زي had full and bread، أو العكس bread and فلافل for breakfast من أجل الإيه؟ الفطار. طيب عندي hungry يعني جعان. he's هو يكون، he هو، so لذلك some food gets. عندي هنا طالما شفت so يبقى هنا أنا بقى عندي جملتين. so دي هتبقى في النص، هنا قبليها جملة وبعديها جملة. قال لك ابدأ بهيز. هو يكون إيه؟ hungry جعان، يبقى he's. عشان كده لذلك
هيجيب ايه؟ هيحصل يعني هيعمل ايه؟ يحصل على بعض الطعام. he's هو، يكون he's دي هو يكون ضمير وفعل. hungry جعان، so لذلك، he هو، بعد so جملة كاملة يعني فاعل وفعل، أدا الفاعل وأدا الفعل. get some food. تمام؟ he's hungry so he gets some food. ماشي. تعال نشوف رقم 3. didn't يعني لا، لا بتبقى رقم 2 في ترتيب الجملة. تعال نشوف بس. how أمل، no عرفت، use تستخدم، how كيف. no عرفت أو تعرف، use تستخدم، to حرف الجر، كمبيوتر here. عايزة أقول أمل ما عرفتش إزاي how كيف تستخدم الكمبيوتر بتاعها. الجملة عايزة تترتب كده. طب أعمله إزاي؟ أول حاجة أمل نمبر 1، أشوف هنا أمل نمبر 1، أشوف هنا النفي أخده رقم 2 أداته didn't بتحب إيه؟ فعل بدون إضافات. أنا عندي no تعرف ويوز تستخدم. طب أنا عايزة أقولها إزاي؟ أمل لا تعرف كيف تستخدم الكمبيوتر بتاعها، صح كده؟ طيب أمل لا تعرف، يبقى هنا هو أمل didn't know، أمل لا تعرف. how كيف، دي 3 ودي 4، how 4. تاني أمل didn't know how to. 5 use 6 her computer كمبيوترها. 7 8. يبقى نحفظها يا ولاد. أمل امشوا معايا واحدة واحدة. didn't know how to use her computer. أمل didn't know how to use her computer. أمل didn't know how to use her computer الكمبيوتر بتاعها. طيب تعال نشوف اللي بعد كده. عندي needs ده فعل يعني يحتاج some بعض منى information. عايزة نقول منى تحتاج بعض المعلومات، يبقى منى رقم 1. تحتاج رقم 2، الفعل بيبقى رقم 2. بعض المعلومات some information 3 4. some دي ما بتجيش في الآخر، some ويجي وراها الكلمة اللي أنا محتاجها. بعض إيه؟ بعض المعلومات. some ما بتجيش في الآخر. تمام؟ يبقى منى needs some information. منى needs some information. طب تعالوا كده مع بعض ناخد البانكتويت اللي عندي. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا دي بنوتة، أو الأو عندي كابيتال. أولا ask تنزل زي ask تنزل زي ما هي for help للمساعدة. علا بتسأل، سألت للمساعدة، دي جملة لأني بادئة باسم علا. أحط إيه في الآخر؟ فول ستوب. طيب they التي عندي تبقى كابيتال. they wanted to أرادوا أن go to the park تنزل زي ما هي، يعني دي تنزل زي ما هي من غير أي تغيير. طب ودي جملة أحط في الآخر إيه؟ فول ستوب. تعال نشوف هنا بيقول listen see and write. اسمع see and write. قولوا إيه واكتب. mouse ويب سايت كمبيوتر internet phone recycle screen research tablet. استمع وكل واكتب. تمام؟ بعد ما تقولهم اكتب لي بقى هنا فين ال one syllable. one syllable الاي هنا ما تبقاش موجودة، يبقى ده one syllable نكتبها. ويب سايت الاي دي مش هنحسبها، يبقى 1 2، يبقى دي two syllable. com 1 you 2 3، يبقى دي 3 syllable. in 1 الاي هنا 2 هنا 3، يبقى دي 3 syllable. phone ماجيك السحرية ما بحسبهاش، يبقى 1 syllable. re 1 ساي 2 kill 3. screen دبل اي احسبها واحدة بس. re 1 search ودول الاي مع الاي 2، يبقى هنا دي 2 syllable. دي تتحط هنا، دي 2 syllable. تمام؟ tap أدا مقطع واحد، let أدا مقطع تاني، يبقى 2 syllable اهو. يبقى هنا 2 syllable. تعالى نعملها تاني. 1 هنا 1 syllable، ويب سايت 2 syllable، كمبيوتر 3، انترنت 3، فون 1، ريسايكل 3، سكرين 1 دبل اي يعني بيحسبها بواحد. ريسيرش هنا 2 أدا ري وده سيرش، والتابلت متجزأة ل2، يبقى هنا 2 syllable ونكتبهم ونحطهم. وبكده نكون خلصنا يونت 10 كلها بالكلمات بتاعتها وبالجرامر بتاعها. لو كنت بتسمعني لأول مرة تشترك في القناة وما تنساش تفعل الجرس عشان يوصلك الفيديوهات اللي بعد كده. سلام عليكم.